السلام عليكم. قصة اليوم غنعاود لكم قصة حقيقية. ما عرفتش واش غنجبد راسي صداع بهاد القصة ولا ما غاتش. المهم غنحاول نبدل فيها الاسماء وبعض الاشياء باش ما نجبدوش براسنا صداع كما كيقولوا. القصة اللي غنعاود لكم هي قصة واقعية، قصة جوج صحاب، انس وامين. انس وامين كتجمع بيناتهم المدرسة، كانوا déjà كانوا ولاد الدرب، غير الاخر تحول والاخر بقى في الدرب، بقى في داك الدرب. القصة كتقول باللي هما كانوا صحاب، ماشي ديك الصحبة ديال بصح، لا، كان بعض المرات الاخر كيطلع على الاخر، اللي هو انس كان كيطلع على امين. ما كانش عارف راسو راه كيقلقو، ولكن بصح راه كان كيقلقو. كان امين في واحد المشكل، كان كيتمتم بالهضره ديالو كان كيتمتم، وهاد الهضرة وهاد المشكل كان سبب للامين اكتئاب. امين خرج منه ببعض الصعوبة. انس فاش كان كيكون امين مع صحابهم ولا شي حاجة كيبدا يضحك معاه داك الضحك اللي امين ما كيبينش ليه بانه راه بقى فيه حال ولا شي حاجة. علاش كيسولو انس كيقول واش بقى فيك الحال اصاحبي، كيقول لا لا عادي. قال لا، امين كيخبي في قلبو. دازت المدة بقاو على نفس المنهج، انس كيبقى يطلع على امين، انس كيبقى يطلع على امين، ديما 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 ديما. شي حاجة واحد النهار وبعد ذلك غتقول علاش بقى صاحبو، علاش بقى كيطلع على بقى صاحبو. راه شوفوا واخا كان كيضحك مع الضحك كان كيدير معاه حاجات زوينين، غير هاد اللعيبات كما كيقول لك المثل قرطاسه وحدك تقتل البشر، فهمتي؟ غير هاد اللعيبات كانوا كيأثروا عليه بزاف، فهمتي؟ اجي واحد النهار انس غادي يغوت على امين، غيقول لي عندنا واحد الحفلة، حفلة غادي نجمعوا فيها حنا دراري ودريات وغادي نريحوا وغنضحكوا. امين غيقول انس لا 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 ما بغيتش نمشي، خلينا في الدار. انس غيبقى يطلب امين ولا صاحبي ويلا معانا وكذا وهادي ونضحكوا ونزاو وكذا وهادي ويلا صاحبي. امين والو، وبقى انس معاه كيطلب فيه كيطلب فيه كيطلب فيه حتى مشى مع امين، حتى مشى مع امين. هما في الطريق ديالهم غاديين، غادي يتلاقاو مع واحد البنت، بنت كيعرفها انس مزيان، انس كيعرفها مزيان ديك البنت، امين ما كيعرفهاش. انس غادي يبغي يضحك مع امين قدام ديك البنت، وباش غيضحك معاه غيضحك معاه بداك المشكل اللي فيه، اللي هو شنو هو؟ اللي هو التمتيم في الهضرة، بان امين راه كيتمتم في الهضرة. البنت غتلاقى مع انس وامين غادا تشكي عليه، غادا تقول لي انا عندي مشكل وكذا وهادي وكذا، وانس غيبغي يضحكها، وباش غيبغي يضحكها يضحكها بصاحبو، مشكلة. غيقول لها واتشي هاد المشاكل عندك كاملين، انت شو امين كيتمتم في الهضرة وعايش معنا بخير. امين واش دير فيها؟ بقى يشوف والاخرين كيضحكوا، هي كتضحك هو كيضحك. امين ناز في قلبو بزاف وما بينش، مشى هو دار ديك الضحكة الصفراء، مشى معاهم. بعد ذلك مشى معاهم للحفله، مشاو للحفله، دوزو الحفلة مزيان وكلشي بخير، زاو نشطو كلشي ضاحك كلشي ناشط الا امين. امين مريح كيدير ديك الضحكة الصغيرة ديالو، مريح كيدير ديك الضحكة الصغيرة ديالو. انس هو ضاحك وناشط مع الدراري، ما على بالوش بشنو يوقع، نسى بلي شنو يوقع وشنو واقع وشنو كاين، نسى عشيرو نسى كلشي، حيت في هادشي كامل كان كيدير مع انس مع امين، فات كان كيطلع غير كان هو كيتعامل معاه بشحال من حاجة، ولكن كان كيضرو بزاف، مش كان كيضرو بزاف بالهضره، حيت داك المشكل اللي كان في امين ديال كيتمشى بالهضره، كان مدخل هو براسو في dépression، اللي كان هو ما متقبلش راسو ديك الحالة، ما متقبلش راسو. غادي تدوز ديك الليلة، الليلة غادي تدوز، عيب تفرق كلشي غيتفرق. امين وانس غيمشيو غادي الطريق، غادي الطريق انس كيدوي مع امين كيسول فيه، امين ما كيجاوبوش، وتعدو معايا صاحبي والو، امين ما كيجاوبوش، مصمك عليه. قرب واحد الباب الدار، سلم عليه، الله يعاون الله يعاون، تفارقوا حتى الان كلشي مزيان. هنا غتجي الكارثة، سي انس ناعس بخير كلشي بخير. افيق الصباح، غيشعل التليفون، نلقى message ديال امين. اش كاتب لي؟ كاتب لي: ريتك الله والله ياخذ فيك الحق على اي حاجة درتيها فيا وعمرني غنسمح لك. انس ما فهم والو، انا تشوكا، ما فهم والو. جبت التليفون، صيفط message، كيصيفط كيصيفط كيصيفط، والو، ما كيجاوبوش. حيت هو بدا كيصوني عليه، والو، ما كيصوبوش، ما كيجاوبش ما كيجاوبش، طافي التليفون. هنايا انس تشوكا، ما فهم والو، داخل بيه الدنيا. غادي يلبس حوايجو، غادي يخرج بلا فطور بلا والو، غادي يخرج كيجري، طاكسي نيشان عند دار صاحبو. هو في الطريق ديال صاحبو، مع غادي يوصل، غادي على الدورة اليمنيه، غيتلفاش، غتبان لي جنازه كبيرة فيها الناس، القران خدام. انس ما فهم والو، مشى كيجري، مشى نيشان طلع للدار، قصد مش امين. شنو واقع؟ قلت لي امين مات. قلت لي امين مات وليدي، امين انتحر من بعد المشاكل كاملين دازت عليه وهذاك ال dépression اللي كان فيها وديك الهضرة اللي سمع مع صاحبو، خصوصا فاش قال لي كان كيعايرو قدام صحابو. كان في الظل ديال ان النظرة ديال انس غير كان كيضحك معاه، ولكن امين لا، كان كيهز في قلبه. وبان انس بزاف كملها، كان قدام بنت، ضحك على صاحبه قدام بنت. هنا كاين مشكله، هنا كاين مشكل. امين انتحر، انتحر، بس ما انتحر، تلاح من السطح. انس نتشوكا، انس شهر ما خرجش من دارهم، قسات عليه في دارهم، ما كيخرجش من دارهم، والو والو، ما كيخرجش. كتجي عندهم لدرجة ان دبروا على باغيين ندوه طبيب نفساني، ما بغاش يمشي، والو، ساد عليه في بيتو وربى واحد الشعر، اللحيه، كدا، صافي. خونا فركل، خونا فركل، صافي، تسطى تسطى، شنو تسطى؟ تسطى، ولا كيهش بسميت امين. امين صاحبي، امين صاحبي، فينك؟ كيهشهش كيهشهش بهاد السميه. طبعا ما سميتوش امين والاخر ما سميتوش انس، غير انا اللي بدلت السميات باش ما نطيحش مشكل. امين صاحبي، امين صاحبي، ولا كيهتهت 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 بسميت صاحبه. غدوز المدة، مدة عام، انس غيتسطى ديال بصح. فين ضيع وليدي عبد الناقي؟ كيدور من بلاصة لبلاصة، عريان، حوايج مقطعين، والسمية اللي باقي كيقول ليا امين صاحبي، امين صاحبي. الرسالة ديالي من الفيديو خوتي: الا صاحبك ما كيحملش واحد الضحك، ما كيبغيكش تضحك من واحد الضحك، ما تضحكوش معاه. الا كان صاحبك بصح وعزيز عليك، ما تضحكش مع داك الضحك اللي ما كيبغيش، OK؟ الا كان صاحبك وداك الروح بالروح، ما تضحكش مع داك الضحك اللي ما كيبغيش. وحتى كاع الا كان كيبغي يضحك مع داك الضحك اللي كيبغي، ضحك حتى هو ديك الساعة عادي. اما فاش كتشوف صاحبك بحال الضحك اللي هو انك تحس به انت راه ما باغيش، بقى معاه في اتساع وحاول تضحك معاه في داكشي اللي باغي هو، ولا تهضر معاه في داكشي اللي باغي هو. هكا غتزيد تكبر في عين صاحبك وما تفوتوش بعضياتكم. وما تضحكوش على صحابكم قدام صحاب اخرين، وشي صحاب اخرين ما يضحكش على صاحبه قدام صحاب اخرين. وخصوصا خصوصا خصوصا ما تضحكش على صاحبك ولا تبغي ترد، واش بغيت تولي clown مع الدريات باش تضحك. اصاحبي، راه صاحبي حشومه انك تضحك دريه صاحبك، راه حشومه انك تضحك دريه بصاحبك، حشومه، عيب عيب. بغيت نقول لكم شي رجله ولكن شي حاجة قل من الرجله، هادي حاجة قل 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 بزاف. بغيت نقول لك راه ماشي راجل، ماشي ما راجل، ولكن راه هبطتي المرتبة، ماشي راجل بهاد الفعيل. الرسالة ديالي من الفيديو خوتي انتم فهمتوها: ما تضحكوش مع صحابكم شي ضحك ما باغينوش، ما تضحكش مع صاحبك شي ضحك ما حاملوش. وغير القصة اللي عاودت لكم قصة حقيقيه، غير انا بدلت فيها الاسماء، وما عرفتش واش غنلقى مشاكل في من هاد الهضرة اللي قلت ولا ما، العلم لله، نقدر نلقى مشاكل. خليتكم خوتي.